احنا بالنسبه عندنا كل مديري المحافظه لها مقعد بالنسبه للسجناء السياسيين، يصير تنافس بها، يصير بها تنافس على فتره السجن والعمر والدرجات اللي ماخذها بالشهاده مالته. فعندنا كان امل كبير باحدى الموظفات في المعتقله وفاء عبد الامير الشامي، رشحت اسمها، هي كانت لها يعني امل واراده قويه، الطموح انه تصل تكمل ماجستير وان شاء الله تكمل دكتوراه. فكملت الشهاده كليه الامام الجامعه، كانت بامتياز، درجاتها كلش موفقه وعاليه، فقدرت تحصل على قبول جامعه تكريت للدراسه، هي اختصاصها قانون، هي عندي مشاور قانوني اي. فالحمد لله والشكر يعني قدرت انه تحصل على حتى بالمناقشه قدرت انه تقدير امتياز. فاحنا كنا من داعمين لها انه انت بعدش في مقتبل العمر، مواليد 80 تقريبا، تقدرين توصلين، وهي عم عندها طموح واندفاع اكثر، تقول انه اقدر اوصل للدكتوراه، ونتمنى لها كل التوفيق يعني كل الموظفين. احنا كمؤسسه عندنا اي واحد ياخذ ماجستير او دكتوراه معالي الوزير يكرمه بكتاب شكر وتقدير ويكرمه بمبلغ مالي. هذا نظام ماشي بالمؤسسه او قسم الدراسات اللي تابع لدائره الشؤون الاقتصاديه والاستثمار. شكرا جزيلا. يسلمك. شكرا استاذ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على محمد واله الطيبين الطاهرين. طبعا التنسيق يعني بهذا الموضوع مسألة كلش مهمة وصعبة بنفس الوقت، على اعتبار دراسة الماجستير تحتاج أجواء خاصة من الهدوء والدقة والتعامل مع الدراسة وبكل مفرداتها. لكن الحمد لله يعني صار شلون نقول نوع من التنسيق بتعاون طبعا العائلة، قدرت أرتب وضعي وأكمل هذه الدراسة الحمد لله والشكر على الوجه الصحيح. طيب أهم الداعمين لك على صعيد العائلة بشكل عام والأسرة نعم بوجه الخصوص؟ نعم الحمد لله، كانت العائلة، عائلتي الكبيرة، أهلي، أخوتي، أستاذ صائب، أستاذ نديم، أستاذ حيدر، أستاذ أيمن، أختي الكبيرة حجينا، هذا الداعم الأول والرئيسي، أختي أم مجود الحمد لله والشكر، وعائلتي أولادي، ابني مصطفى، بنتي نور، ومرتضى كذلك الحمد لله أيضا كانوا متعاونين وياي لدرجة كبيرة بحيث قدرت أوفقها بهذا الموضوع يعني، وقدرت أقدم هذا المستوى من الدراسة الحمد لله، وحصلت على تقدير امتياز، وهذا فد إنجاز مهم على مستوى جامعات عراقية. بالتأكيد هو موضوع دائما هو للماضي أثر على حياة الإنسان بالحاضر، وأحيانا ينعكس سلوكيات معينة على حياتنا بشكل إيجابي أو بشكل سلبي. الحمد لله احنا قدرنا نتجاوز أزمة الاعتقال وما بعد الاعتقال من معاناة كأي سجينة وأي معتقلة سياسية بزمن النظام. تجاوزنا هاي المرحلة باختصاص بالدراسة، بتطوير الذات، العمل على بناء ذات الإنسان بالبداية حتى يقدر يكون نافع بالمجتمع، لازم يكون هو نافع لنفسه. فاختيارنا لدراسة القانون هي مسألة كلش مهمة. القانون هو أساس العدالة، قانون العراق الحمد لله والشكر هو قانون عادل، لكن آليات التنفيذ اللي هي كانت بها خلل، فكنا بحاجة فعلا إلى أنه ندرس هذا العلم الراقي اللي دائما يساعد المظلوم ويحقق العدالة، حتى نعرف شنو هي الجوانب أو شنو هي الانتهاكات اللي قام بها النظام البائد تجاه هذه الفئة من المظلومين، من الشريحة المظلومة من الناس. فبعد ما اطلعنا على هذا الوضع كنت أتمنى بالحقيقة أن يكون رسالتي لها علاقة بجرائم النظام البائد، لكن تعرف إحنا بالدراسة الأكاديمية ممنوع لأي طالب أن يتطرق لجانب سياسي، على اعتبار أنه قضية السياسيين هي سياسية قانونية، وتحتاج أنه ممكن نسويها على شكل مؤلفات مثل ما بدأوا قبلنا، يعني أخوتنا أستاذ صعب عنده مؤلف يحكي هذه المعاناة، معاناة السجناء، فممكن نبوبها بباب آخر. لكن كنت أتمنى دراستي تتخصص بهذا الشيء، لكن ما أقدر، لأنه يعني من شروط الدراسة خصوصا بالعراق من نتطرق للجوانب السياسية. لذلك حاولت أختص بالقانون الجنائي اللي هو يعتبر عام، يشمل جميع أنواع الجرائم بما فيها جرائم النظام البائد. وفاء عبد الأمير، صادق عبيد، شامي البلداوي، عملي بمديرية سجناء الدجيل. هذه
يعني بداية اسمي اعتقلت كمعتقلة سياسية مع عوائل البلد في صحراء السماوة سنة 82. كان عمري سنة واحدة. وبعد قضينا 4 سنوات تقريبا، 3 سنوات و9 أشهر 24 يوم معتقل السماوة، وبعدين اطلق سراحنا، يعني رجعنا لمدينة بلد. شلون تولد عندك الطموح بتكملة الماجستير بالقانون، وما هو دور المؤسسة؟ نعم، في هذا الجانب. نعم، أنا أكملت دراستي الإعدادية، وبعدين ما يعني توفقت إنه أكمل دراسة جامعية، لكن بعد ما تعينت على مديرية سجناء الدجيل عندي رغبة قوية إنه أطور من نفسي ويكون عندي شهادة جامعية، فأكملت البكالوريوس بالقانون الحمد لله والشكر. كنت الأولى على دفعتي بكل المراحل اللي تجاوزتها، إلى أن بقى طموحي بتشجيع طبعا من الأساتذة والدكاترة بجامعتي إنه أكمل دراسات عليا، فانقبلت على جامعة تكريت على قناة مؤسسة السجناء، وتم قبولي الحمد لله والشكر. فكملت الماجستير الحمد لله، أيضا معدل 84. كان فشيء يعني شلون شيء مهم، أي نعم، فشيء مهم بالنسبة إلي أن يكون عندي هذا المكانة أمثل بها نفسي بداية، أخدم بها شريحة السجناء وذويهم. يمكن اختيار هذا المجال هو بناء على نعم. على خلفية الاضطهاد اللي عشتوه، فحبيت تكونون أنتم أصحاب القانون بالدفاع عن حقوق السجناء. أكيد، اللي تعرض إلى السجين والمعتقل على مدار السنوات اللي مضت يعني هي كلها مخالفة للقانون، فدائما اللي يدرس قانون ويتعمق به يعرف مدى الظلم ومدى الأذى اللي يتعرضوا له هاي الفئة من الناس، خصوصا إذا رافقوهم أطفال ونساء بالمعتقلات. هذا يعني مأساة يطول شرحها بصراحة. والله كانت يعني زين أشوفها يعني مسيطرة نوعا ما الحمد لله. يعني صحيح مرت بظروف صعبة، على اعتبار كانت مراحل أولادها يعني فترة أنا ذاك يعني وقت تقديم على الجامعات ومراحلهم حرجة، فمع ذلك يعني قدرت تواصل الدراسة مالتها بكل جدارة الحمد لله والشكر. طيب اليوم فرحتكم شلون يعني من أختك من معتقلة تعاني من قانون جائر إلى ماجستير بالقانون، يعني هاي الانتقال من وإلى ايش تعني لكم انتم كعائلة؟ عائلة عانت من الاضطهاد والظلم بذيك الفترة. طبعا هو فد نعتبره انجاز يعني كلش مهم، ونعتبره يعني فخر انه مثل وحدة من عندنا مرت بهيك ظروف اللي مرينا بها انا ذاك بوقت النظام السابق، صارت تقدر انه تدافع عن حقوقنا، عن الجرائم، عن حقوق المرأة تحديدا، يعني نفتخر بها حقيقة انه وصلت لهيك مرحلة. نعم، بالحقيقة يعني اغلب السجينات والمعتقلات من قبل الاعتقال يعني كانت هي مثلا طالبة وبعدين اعتقلوها مدة سنوات او اشهر، من رجعت للدراسة طبعا عانت من يعني ما عانت من سوء المعاملة والاستهانة والتنمر وأساليب غير أخلاقية بالتعامل معها، على اعتبارها أصبح فد مؤشر على اسمها بهذا الجانب بهذا الخصوص. فمن شروط طبعا الدراسة حتى تكمل أي وحدة أي طالبة تكمل مثلا تقدم على المتوسطة أو على الإعدادية يفترض ويشترط عليها أنه تنتمي لحزب البعث. فهذا السبب أدى إلى أنه يعني نقدر نقول آلاف من السجينات والمعتقلات تركوا الدراسة بسبب هذا الموضوع، ما تقدر تتجاوز هذه المسألة أنه يا أما تنتمي فتضحي بدراستها. فهذا من الأسباب اللي خلت كثير من السجينات والمعتقلات تتأخر عن الدراسة، تقعد بالبيت، تفضل أن تقعد بالبيت بدل ما تسجل تنتمي لهذا النظام ولهذا الحزب. اليوم أكو متنفس بعد سقوط النظام أنه تحقق حلمها اللي أكيد بعد ما طبعا هو هذا المتنفس وإن جاء متأخر بصراحة يعني لكثير من المعتقلات، لأنه بعد ما اللي شافوا واللي عاشوا من الحياة يعني ظروفها والتقدم بالعمر يعني كان عائق،
لكن نجد يعني بعض الأخوات من السجينات والمعتقلات يعني قدرت أنه تحقق شيء بعد حصول هذا التغيير، الحمد لله والشكر. اللي أصبح الآن ما حد يعني مجبور أنه ينتمي لجهة معينة، أو أصبح حرية لكل يعني التعليم لكل امرأة من حقها أن تقدم على أي اختصاص تريده على أي مجال بدون ما أحد يضايقها، وهذه طبعا نعمة الحمد لله والشكر ما حس بها إلا اللي عاش ذيك الحقبة وقدر يقارن ما بين الحقبتين من الزمان.